سلامتنا أبزلهم يبزحون كبراتن كبرانن نحزينا باخم زوارنا مقدسي معبالتات كم سعب قريبنا لنا حدشتي تختاتلتنا چالنا سبسكرايب بندقبرخم كسمو داتا كتكاتلو نعدمكم أب أديس أبا أساس 300 تجارو كم استأثروا تجلسهم كاب ناي تجري جدود حفصة زهاد متجارو أب أديس أبا يسروا مهلهم أي تجيتها شورة دايزر رجاجة بزرزر حزنا يلونام أب منجو إثيوبيا إيرتران حدش تناي خصم اللوات كايدهم زلهم أسمرا أب لعلي إثيوبيا حدش دبلوماسياوي متقعتي فنيالام سرعات بلسقنا أب بينشانغول جموز مستراوي معسكر أريسيف بمخفات نزوبا قرن أفريقيا يحمسولو كبل يمان جور مسكال جالسولام أب منجو خلتين هجرات داغماي نايكالات خونات جميرولو بزرزر كنكافلكم ينام سراو السودان عاوتات بمزقابنا بدوبات إثيوبيا تساقعلهم سراو السودان بلو معلت عرموشش عاوت كم زمزقابه جليس الله بزرزر كنكافلكم ينام أب كتما أكسو مستفزم فتنا قتلت أبوتات هايمانوت آزيو منورن خبرتات تجارو زقهسنيو تباهلهم نايزيو من خالو زرزر معوالسات كن نقروكم ينا أب ما أخلي مبرق داق مايز داقسة وناتو ونالو نسوون بزرزر حزنا لنام مغلي مبرق حدث زينة تسمع لهم أب مونغو إيران أمريكان سلك بالسنة سمعنا السلام أب حد قاوديهم خنات إيران أمريكان داق ما يزل على الملكتات الرئيلو نزيد ما بريزيدنت ترامب بلوم على اسمه زربا عابي ملك تغير وتوصيل لهم ترامب بلوم على تمس إيران زنبر نوع علي مقرات تخصي فريسو يكبل كاب تركي علاو غيرهم نزيس عبود ما كابنا بن متقعتات ميسايل تخيد لهم حالتات إيران وتهدراو معسكر أمريكا على زقبر ناي ميسايل متقعتي فلسيمو لهم نزيس عبود ما أمريكا أب تهران خبيد ناي ميسايل متقعتي فلسيمام أب وانا كتما تركي أنكارا زكير زلو ناينيتو على زاتف زلو بريزنت أمريكا ترامب مس إيران زنبر نوع علي مقراس تخصي ملؤ بملؤ أبقعي كبل زدنقس معبالة أكافيلو لهم بريزنت ترامب نزي كبل زقالة إيران أبل علي سلمان مراقبتي متقعتي مفصامات تختلو سراويت أمريكا دما نزي متقعتي زي خبيد من لاش دحرم هاوي ازي نا أمريكا جورمل ساو متقعتي حيالن أبل علي إيران دما حوز ورد النيرو يبل CNN أبزوص حبريتام أتي نا أمريكا متقعتي نلعلي 8 وتهدراو علاماتات نا رادار طابعات جلابون ملؤ بملؤ كم زعن ودما تجليسهم ترامب أبزح زوان أب منجو إيران أمريكان زكير زلو بوليتيكا وزته جزء من بخاني قبل دحر مجلس درد كم زي قصلون أفليتهم ترامب وسيخول على سبب سلطنات طهران حسوتن متعللتن يوم قبل دما جليسهم سراوت أمريكا أب سمايات طهران تفصم مخبين متقعد سعيبو لعلو سبب سلطنات سطح أمريكا مع خل زينا CNN كم زي كبلو تزاربهم أمريكا نتيو علي مقراز تخصي المفراز وسنة المخنيات إيران نتي سمعنت نقولني بمقداف أب قيح بحرن مسمرات هرمزن حدش نايسللان مراخ متقعدات كتمرح سلسترخبتيو قبل جليسهم أمريكا نزي من قصاص إيران معقات كمتغزل زغلص وتم سبب سلطنات بتوسخون أبلعلنا إيران ناي بحر ندادي علم لخو شغطات خبيد اجدتات داغما كتنبر كم زوسنه جليسهم أبزح زوان أب منغو خليتين هاجرا زنبر وقعو دبلوماسيا وركب ملؤ بملؤ تقاريص كم زلو صبصبات أملاخيتهم تهران أبزح زوان أب خبيد حازن زلا خوينا نسومنا زغصلنا آياتولا علي كاماني سنسرعات قبري تكايدا زلام أفا غوباي بارلمان إيران محمد باقر قاليباف اتينا أمريكا وتدراو مفرحن صغطاتن نحنساب نحورن أبقعيو نحنا فصمنا أمريكا عين برخخن كبلنا هاجرون زخون يخون كاب واشنطن زمز متنقطع بحيل كتمكتو مدلوات وجينا كم زلايو جليس زلام باند مشيت بتاع 300 أكابي يتقرأت ولا جبت اسمه نبر كذا زتين بتشاناجو ليلا كريمنال ميمثل ነገር አላቸው ተብለው እንዲቆዩ የተደረጉት سلسلميتي تجارو أب أديس أبا تأثيرهم كاب ناي تجراي جدود جفاز هادمو تجارو أب أديس أبا يسرم هلوم أي تجيتا جوردا أرجعيسهم تجراوي كاب جدود حفصة حوحات مملات باستفالالي سلطاتنا أب أديس أبا حويسونا بخلود كللات إثيوبيا هذا بمخونز فلت خوينو يخونبر أب أديس أبا جملاوي ما أثرتي قد مهلاو كجلت أنيهم جيتا جوردا كم ناي حوحات جدود تدراو عسكرنا مدحنا أب أديس أبا زاتو بزحات تجارو أب أديس أبا ونايم أسهر تجبارات يقد مهلاو أرجعيسهم بسنكتي أب تجري بشما خلا كوماند زكير زل صعقن أسققن حفظ مناصي تجارو هادي موم يمسلو زبل نسو نعاي كابتي أب تجري زكير زل جدود وتدرو حفظا فريحنا بعد سبعة مس زل زيجا مزابالي خناتيوم نساتهم سرح نمدلاي زي خناس هيوتهم نمدحنيوم هادي موم مس يوم زلو كبل نتوم أبعد سبعة خوينم زقفو زلو أكلات من أختي أمر لاليفهم عندهم دوم يرين وداج سلك سرقونو يتيازو جن بزوجو نصوحنا جو تفناقايوش ናቸው
ተወለድቲ ትግራይ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ይእሰሩ ምህሎም ዝገልጽ ቀጻሊ ጸብጻብ ይበጽሖ ከም ዘሎ ዝጠቐሰ ጌታቸው ነዚ ጸገም ዚ ንምፍታሕ ምስ ፌደራል ናይ ኣዲስ ኣበባ ፖሊስ ኮሚሽንን ህጹጽ ዘተታት የካይድ ከም ዘሎ እውን ሓቢሩ ገሊኡ ዝነበረ ኩነታት ብሓቂ ዘሰንብድ እዩ ዝበለ ንሱ ኣብ ክፍለ ከተማ ሎሚ ኩራ ጥራሕ ኣብ ሓደ ለይቲ ኣሳ 300 ዝኾኑ ተወለድቲ ትግራይ ተኣሲሮም ነይሮም ይኹን እምበር ምስ ናይ ጸጥታ ኣካላት ተዘራሪብና ነቶም ብዘይ ኣግባብ ዝተኣሰሩ መናእሰይ ብቁልጡፍ ክፍትሑ ገይርና ኢና ክብል ገሊጹ ካብቶም ዝተኣሰሩ 300 ኣካላት እቶም 9 ብገበን ተጠርጢሮም ከም ዝተኣሰሩ ድማ ገሊጹ ጌታቸው ወሲፉ ከም ዝገለጾ እቶም ዝተተሓዙ መናእሰይ መብዛሕትኦም ተመዛበልቲ ብምዃኖም መዕቆቢ ስለ ዘይብሎም ኣብ ሓደ ገዛ ብዙሓት ኮይኖም ተዓጽዮም ይነብሩ ስለ ዝነበሩ እዩ ፖሊስ ጥርጣረታት ክሓድሮ ዝኽኣለ ኢሉ ኣብ ትግራይ ብወገን ሕወሓት ዝካየድ ዘሎ ናይ መናእሰይ ግድዱ ወፍሪ ሓፈሳ ኣብ መላእ ትግራይ ከቢድ ስነ ልቦናዊ ራዕዲ ፈጢሩ ከም ዘሎ ይፍለጥ እዩ ካብ ትግራይ ብተኣምር ዘመለጠ መንእሰይ ኣብ ኣዲስ ኣበባ እውን ናብ መዳጎን ከይኣቱ እውን ዓቢ ስጋት እዩ ዘሎ ገለ ዘይተረጋገጹ ሓበሬታታት ከም ዘመላኽትዎ ድማ ካብ ኣዲስ ኣበባ ዝተሓፈሱ ተጋሩ ናብ ሓራ መሬት ክጽንበሩ ይግበር ምህላው ይገልጹ እዮም بجنرال عبد الفتاح البرهان زمرح سراوي السودان نتا عب دوب إثيوبيا تركب استراتيجية كتما كمروخ مولو بمولو كم استوى صبات أملاقيتهم لوم ربع شمون تحمله 2026 سراوي السودان عابي استبهالو تهدراوي عاوت أوجم دهرتي نسومنا زغزلو تهدراو وق حالتا السودان نتا مسدوبات إثيوبيا عب كلل بينشانغول غومز استدابو آزيا استراتيجية كتما كمروخ مولو بمولو عب تحت غصولو كم زأتيا تغليس الله بمسارات كابتي جنبار زوج زلوا صبات حالتات مكلها السودان مسؤوم تسلفوا مشارخ حالتاتن لم ربع كعب دمازين نابكم رخ زوصد عابي سرقا كعب زركب كعبي سالي تبقيسهم عب لعلي حالتات عريسيف حيال ناي جنبار متقعتي دحري من فس عمومي وتعاوت أو جمزلهم بتي استجبرنا ساعات خنات دما أتوم كعب ورح مجابت 2026 جميرهم من كتماكم رخ تواترهم ما زنور حالتات تزدقف خمود ما مسؤوم مستحابروا من قصقاس نت حزب سيمين السودان SPLM عتقوا من وتهدراوي معسكراتهم من قريفهم كابتي بوتان كهرمو كم استجددوا تجلسهم أبزح زوان وتهدراوي صدت حالة السودان دما أب كتماكم رخن كابيان صنع حلواي كايرو كم زلوا يستجلسهم كتماكم رخ كاب دمازين قصيلة تاز عبيت أزيا استراتيجية دوبايت كتما مخانا يجلس اللاين أب أكسوم أبوتا تايمانوت علامة غيرو استفزم فتنة قتلت أزيو منورن خبرتات تجارو زجهسني تباهلهم أكسوم ناب لومي زوج حفركليتي أب خلت بسوان أبوتا علامة زجبر فتنة قتلت كم استفزم يفلت أب كتما أكسوم ناب لومي زوج حفركليتي أب خلت بسوان أبوتا تايمانوت علامة زجبر فتنة قتلت كم استفزم يفلتهم أرتلوغوس تواد بيت كريستيان تجراي أب لعل بسوان باباساتا استفزم متقعتي بمخنا عندما مجلسي أو سام منبر سلامة أرتلوغوس تواد بيت كريستيان تجراي أب زوج أو مجلسي ناب لوم بحث حمل زوج حليتي كبابي ساعة 6 فرغان فرقليتي أب قدس كتما أكسوم أب لعلي منبري بوصات أبوتات عتقات تخصي مخفاتهم أرجع جزام اتمت كعتي عتقات استفزم بوصو أبونا ناتنايلن بوصو أبونا أرجعون علمو كم زخنن بفلاي دما أب لعلي بوصو أبونا أرجعوي فتنة قتلت كم زنبرة ترجع جزام خلت يوم أبوتات أب زحلف أوان حوحات أب ملا تجري أوج قفا بمقام زفلت يوم أبونا ناتنايل أب زحلف سومن أب لعلي تمهار فلقه هو تابيت كريستيان قدود قفا كم استخايدن أب لعلي تابيت كريستيان زقبر إيد أتاونت كم زتقوم ويفلت يوم أب بيت كريستيان زنبرو دك مزامرتنا أب بيت كريستيان أب بيت قبائي قال أملاك زمهارو مهليت قدوس ياريد زمهارو ياريداويان دك مزامرتنا قداسيان دك مزامرتنا مصحف قدوس زمهارو حدث كدان بلوي كدان مصحف تليقاوند مصحف تمنكوسات مصحف أو شاكر بحر حساب زمهارو دك مزامرتنا أب بيت كريستيان تعاقيوم يوم زتمحت زي زمهارو أب بيت كريستيان تعاقيوم أو زمهارو لساعة دمو زي بزي امنتهم بزي رديتهم بزي دليو من قدي يوم أو زي حسبوا وسعات ليتنا أتخا تمهارو موساد تمهارو مقفاف يرأى خمز الله نسمعن نرد أنا لنا زي بتعمي كخنن كوجز قبا كفو حسابي أنا زي أنت أو سمع كل ساعات أو تردد كل ساعات زمن درجة تملي شيء خواني لون تملي سخ حسب جميلة بتماسالي أبن أرجعوي عين فرح أتوم قبل علتهم هارنا زكير زلو قيد بتخ من قصقاصات أب تقرأ نقوم دمسنا تبعنا نسمع كبلو وين تقوم أم جليس أم نيرم نزيش عبو أكلات تمم حدار كتما أقسوم تترترتين محاز أب مصر كم زركبو أفلي تمام
እንተኾነ ግና እዚ ተግባር እዚ ኣብ ልዕሊ ወለድና ዘጽንሑልና ኽብርታት ተጋሩን ናይ ህልዋት ስነ ልቦናን ኸቢድ በሰላ ዘብጽሕ ሓደገኛ ተግባር ምዃኑ ተገሊጹሎም እቲ ናብ ሎሚ ዘውግሕ ለይቲ ዝተፈጸመ ተግባር ብምኹናን ኣብ ልዕሊ ሃይማኖታዊ ኣቦታት ኾነ ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ፍጡር ከጋጥም ዘይግባእ ክቡር ህይወት ዝምንጥል ነውራን ተግባር ምዃኑ ዝተገለጸ ነውርን ንቡርን ጠፊኡ ኽብርታትና ኣብ ኸመይ ዝበለ ናይ ምሽርሻር ሓደጋ ከም ዝህሉ ዘርኢ ከም ዝኾነ ድማ ነበር ሓላፊ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ዝኾነ ኣጽባህ ገብረ እግዚአብሔር ገሊጹ ዞሎም እዚ ተግባር እዚ ነቲ ክቡር ህዝቢ ኣክሱም ኾነ ተጋሩ ብሓፈሻ ዘይውክል መነወሪ ፍጻመ እዩ እዚ ዝፈጸመ ኣካል ኣብ ልዕሊ ክልተ ጳጳሳት ዝፈጸሞ ተግባር ጥራሕ ዘይኾነስ ኣብ ኣዝዩ ክድፈር ዘይግብኦ ናይ ተጋሩ ኽብርታት ዘብጽሑ ሓደገኛ መጥቃዕቲ ምዃኑ እውን ብውነ ብምርዳእ ብምትሕባር ህዝብን ምምሕዳርን ኣብ ልዕሊ ፈጸምቲ ነዚ መነወሪ ተግባር ሕጋዊ ምጽራይ ብምግባር መምሃሪ ስጉምቲ ክውሰድን ንህዝቢ ዕላዊ ክግበርን ይግባእ ክብል ድማ ኣተሓሳሲቡ እዩ ኣብዚ ሕዚ እዋን ብዙሕ ጸገማት እናተሓመሰ ዝርከብ ዓድናን ህዝብና ንምድሓን እዋናዊ ጸገማት በዲኻ ንዝሓሸ ጽባሕ ሰረት ንምንጻፍ ጸገማትና ብብልሓትን ጥበብን ምፍታሕ ኣብ ዘድልየና ቀጢን እዋን ኣለና ኣቦታትና እንኳዕ ፈጣሪ ካብ ሞትን መቆሰልትና ትረፈኩም ዘይግበእካ መከራ እትሕልፍ ዘለኻ ህዝብና እውን እዋናዊ ጸገማትኻ በዲኻ ጽባሕኻ ናይ ሰላምን ረህዋን ክኾነልኻ ፈጣሪ ሓግዝኻ ኢሉ ኣጽባህ ገብረ እግዚአብሔር ኣብ ዝጸሓፎ ህጹጽ መልእኽቲ ኣብ መንጎ ኢትዮጵያን ኤርትራን ሓደሽቲ ናይ ክሲ ምልውዋጣት ይካየደሎም ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ሶማሊ ኣብ ባይቶ ወከልቲ ህዝቢ ቀሪቡ ኣብ ዝሃቦ መብርሂ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሕወሓትን መናእሰይ ብግዲ ብምግፋፍን ውግእ ሱዳን ይሕልፍ ከም ዘሎ ብምኽሳስ ብተወሳኺ ድማ ኤርትራን ሕወሓትን ንዘባዊ ወጥርታት ተሓተቲ ከም ዝኾና ብምግላጽ ኢትዮጵያ ንዝኾነ ይኹን ትንኮሳ ንምምካት ድልውቲ ምዃና ኣፍሊጡ ነይሩ በቲ ካልእ ወገን ድማ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ ነዚ መደረ ብምቋም ተሪር መግለጺ ሂቡሎም ሚኒስትር ዜና ኤርትራ ኣብ ዘውፅኦ ምላሽ የማነ ገብረ መስቀል ኣብ ኤክስ ገጹ ኣብ ዘስፈሮ ምላሽ እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ገዛእ ሰልፊ ብልጽግና ዘይርጉ ፖሊስታትን ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ክሰፍን ዝግባእ ዘላቒ ሰላምን ምርጋን ኣብ ሓደጋ ይእቱ ከም ዘሎ ኸሲስዎሎም ሚኒስትር ዜና ኤርትራ እቲ ኣብ ስልጣን ዘሎ ሰልፊ ብልጽግና ኣብዚ ናይ 2 ዓመታት ጉዕዞ ኣብ መንጎ ክልተ ኣዝዮም ዝተራሕሑ መርገጽታት ክወሳወስ ከም ጸንሐ ድሕሪ ምግላጽ ብሓደ ሸነኽ ላዕላዊ ኣፍ ደገ ባሕሪ ንምርካብ ወታደራዊ ጎስጓሳትን ተጻውኦታትን ክገብር ከም ጸንሐ በቲ ካልእ ገጽ ድማ ግዳይ ውሽጣውን ግዳማውን ውዲታት ገይሩ ክቕርብ ከም ዝፈተነ እዩ መላኺቱ ዘሎም የማነ ገብረ መስቀል ወሲኹ ኣብቲ ዞባ ዘሎን ዘየድልን ክውገድ ዝግባእ ወጥሪ ብስንኪ ንኢትዮጵያ ዝመርሕ ዘሎ ሰልፊ ብልጽግና ዝኽተሎ ዘሎ ሸለልተኝነት ዝተመልኦ ፖሊስታት ከም ዝኾነ ብምጥቃስ ምስ ሱዳን ዘሎ ወጥሪ ንምግዳድ ኣብ ቤንሻንጉል ጉሙዝን ሓይልታት ዳዕመ ሰሪዕ ሚስጥራዊ ማዓስከርን ወታደራዊ መደብራትን ብምፍቃድ ዝመፀ ክብል እዩ ኸሲሱ ዘሎም እዚ ክስ እዚ መንግስቲ ሱዳን ንኢትዮጵያ ንሕቡራት ኢማራት ዓረብን ኣብ ኩናት ሱዳን ጣልቃ ይኣትዋ ኣለዋ ብምባል ብተደጋጋሚ ክትኸሰን ከም ጸንሐት ይዝከር እዩ ሚኒስትር ዜና ኤርትራ የማነ ገብረ መስቀል እቲ ምስ ሶማሊላንድ በሚስጥር ዝተፈረመ መዘክር ምርዳእ ዘይሕጋውን ሸለልተኝነት ዝተመልኦ ስጉምቲ ምዃኑ ብምግላጽ ንላዕላውነትን ስትራቴጂካዊ ስምምዓትን ሕብረት ኣፍሪካ ኤጋድን ከምኡውን ንላዕላውነት ግዛኣታዊ ሓድነት ሃገራት ዝምልከት መሰረታዊ ኣህጉራት ሕግታትን ዝጠሓሰ ክብል ገሊጽዎም ቀጺሉ ድማ እቲ ገዛኢ ሰልፊ ንልዕሊ 2 ዓመታትን መንፍቕን ኣንጻር ኤርትራ መርዛም ታሪክ ክልወጥ ዝደሊ ፖሊሲ ክኽተል ከም ጸንሐ ገሊጹ እቲ ሚኒስትር ቀጺሉ እቲ ገዛኢ ሰልፊ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ቅድሚ ምፍራሙ ዘተቅድሚ ምጅማሩን ኣዋርሕ ቀዲሙ አንጻር ኤርትራ ኣብ ጅቡቲን ሸልሽን ውዲቲ ኢልም ከም ዝነበረ ድሕሪ ምግላጽ እዚ ሚስጥር እዚ ፕሬዝደንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዝነበረ ጌታቸው ረዳ ኣብ ቃለ መሕተቱ ገሊጹ ወጋህዲ ገይርዎ ክብል ድማ መርትዑ ኣቕሪቦም ክቡራትን ክቡራንን ሎሚ ናባኹም ዝሓርናይ መገደሲ ምዕባለታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ሓቢርኩምና ስለ ዝጸናሕኩም ኣዝና ነመስግን ቻናልና ሰብስክራይብ እንዳገበርኩም ተኸታተሉና